حبايبي عاملين ايه النهارده؟ كده كان عندنا شويه شوربه في الفريزر، طلعناهم وعملنا شوربه على النار. حطينا فيها كده زيت، معنا البصل كده بتاعنا، عاملين 3 بصلات كبار. بصوا البصله كده هتاخد لون اهي. معنا فلفل كده حامي على بارد اهوت، حطينا على البصل. البصله بتاعتنا بالفلفل اهي، البصل خد لون اهي. معنا الطماطم بتاعتنا، الطماطم بتاعت المحشي ما بصفهاش، بحب اضربها كده واحطها على طول. الصلصه بتاعتنا اهي خلاص ده بتاعت السبت اهي. معنا عود خضره كده، معنا بصل ني كده من اللي احنا كنا عاملينه، سايبين كده شويه نقلبهم بقى كده. حطينا البصل وحطينا الخضره نيه، البصل ني اهو، هياخد بقى غلوه كمان كده مع التسبيكه وهندفع عليه بقى. حطينا بهارات محشي وفلفل اسمر، وهنا الملح كده. هنقلب بقى كده، غاسلينه ومصفيينه، ومعانا هنا شبت وكزبره مقطعينهم، ومعانا الصلصه بتاعتنا هي. نقلب بقى كله على بعضه كده. نعمل واحده مع بعض كده. كلنا طبعا بنحشي المحشي اليومين دول، طبعا الجو ساقع كده بيبقى محتاج للمحشي. بصوا كده الصباع. هنعمل واحد كمان كده مع بعض اهوت. خلي بالكم الكرنب خلاص كده ماشي، مفيش بقى الا اللي هو التاني السبعيني ده اللي طالع، ده البلدي اخر حاجه يعتبر ده كده. بعد كده بقى اللي هو السبعيني اللي الورقه بتاعته تخينه، ما بيبقاش حلو قوي زي البلدي. فاللي يعرف يخزنه وبيحبه متخزن يخزنه. شغل هنا بقى كده معانا. نحط كده شويه زيت على الوش، ده زيت نضيف طبعا. كده نحط الشوربه بتاعتنا بتغلي كده اهيت. كده هزينا الحله كده عشان اول سطر كده بيبقى ما فيهوش شوربه معانا. ماشي. معانا هنا ورقه كرنب كده نغطيها، ومعانا طبق كده نغطي بقى ونحط على نار عاليه. جربوه كده بالطريقه اللي احنا عملناها يعجبكم. وان عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. ما تنسوش في لايك وشير، تعملوا لايك وفولو للصفحه.